السلام عليكم خاوتي، صباح راكم كامل لاباس. مرحبا بكم معنا في هذا la vidéo. توحشتكم خاوتي، توحشتكم توحشتكم توحشتكم. على بالي بلي نتوما تاني توحشتوني. ميرسي خاوتي، ميرسي خاوتي، ميرسي خاوتي les messages que ce soit sur ma chaîne YouTube et sur ma page Facebook، même برا، même برا. نتلاقى مع des gens ما نعرفهمش، ما نعرفهم jamais شفتهم في حياتي، يسقسوني ايوب وين راك، ايوب راك عايش، ايوب درنا des vidéos، ايوب وين راك، يسقسوا عليك. Vraiment vraiment حاجة تفرح خاوتي كي تشوف ناس يسقسوا عليك وين راك، درنا des vidéos، درنا des vidéos. حاجة vraiment vraiment formidable. Merci merci خاوتي، ميرسي خاوتي عليكم على les encouragements اللي كنتو تمدوهم لي، كنتو تمدوهم لي sur ma chaîne YouTube ولا même برا. ميرسي عليكم خاوتي. حبيت ندير هاد la vidéo باش نطمئن خاوتي اللي كانوا يسقسوا عليا toujours pendant هاد 2 semaines اللي ما كنتش نهبط فيهم les vidéos. قلت علاش في بالي ما نديرش لخاوتي هاد la vidéo، نطمئنهم ونخبرهم واش صار لي في هادو 2 semaines. Bon خاوتي، حنا عندنا اكثر من 2 semaines ما هبطناش des vidéos في la chaîne YouTube. اليوتيوب حبسنا la chaîne تاعنا اكثر من سمانتين، oui اكثر من سمانتين خاوتي، وليت ما نقدرش نهبط aucune vidéo sur ma chaîne YouTube. ما على باليش على هنا خاوتي. L'essentiel كنت toujours نجي نهبط في فيديو يقول لي اليوتيوب ولا ما تقدرش تهبط des vidéos sur la chaîne، لازم تفوت سمانتين. Après 2 semaines تقدر تهبط les vidéos في la chaîne. Même هذاك الشيء نتوما خاوتي ما نسيتونيش، كنتو toujours معايا، كنتو toujours تبعثوني les messages sur la chaîne et sur ma page Facebook. Même برا كانوا des gens خاوتي كانوا يبعثوا لي، كانوا ماشي يبعثوا لي، كنت نتلاقى معاهم، كانوا يجوني يسقسوا عليا ايوب وراك، ايوب وراك، ايوب بلا ماكش داير les vidéos. Vraiment خاوتي حاجة تفرح، ميرسي عليكم والله. لا حاجة تفرح كي تشوف ناس كيما هاك يسقسوا عليك، يحاولوا يشوفوا الجديد تاعك. Vraiment انا خاوتي vraiment vraiment حاجة فرحتني ياسر ياسر. الحمد لله يا ربي. البارح راح ن spam، نحونا الحظر من la chaîne نتاعنا. ان شاء الله بربي نكونوا في المستوى اللي راكم نتوما حابين نكونوا فيه. ان شاء الله ثاني نولو نهبطوا des vidéos chaque 2 jours، des vidéos في la chaîne YouTube، que ce soit des podcasts، que ce soit les réactions. على بالي خاوتي جماعة les réactions، كاين ناس ياسر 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 كانوا يقولوا لي ايوب درنا les podcasts، درنا les podcasts، راك داخل غير réaction réaction. على بالي خاوتي، ان شاء الله نولو نديرو 2 jours réaction et 2 jours des podcasts باش الناس كامل تكون راضيه، باش تكون الناس كامل زاهيه. هذه هي خاوتي كما كنت نقول لكم. La chaîne تاعنا الحمد لله يا ربي فتحوها البارح في الليل. على بها ما كنتش نهبط انا les vidéos sur la chaîne، كانت مبلعه، ما نقدرش ندخل لها كامل، ما نقدرش ندخل la chaîne تاعي parce que كانت محظورة اكثر من سمانتين. والحمد لله يا ربي البارح في الليل حلوا لنا la chaîne YouTube تاعنا. ان شاء الله بربي نقدروا نهبطوا des vidéos في la chaîne، que ce soit podcast، que ce soit réaction. الحمد لله يا ربي خاوتي. هذه هي خاوتي، حبيت ندير هذا الفيديو باش نطمئن خاوتي وحبابي اللي كانوا toujours toujours معايا، toujours معايا، même كي سكروا لي la chaîne كانوا معايا، كانوا يبعثوا لي les messages فيسبوك، في la chaîne، برا في الدار. L'essentiel كانوا toujours معايا، ما نساونيش ما نساونيش خاوتي. ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي نكون في حسن ظنكم، نكون في حسن ظنكم. هذه هي خاوتي، حبيت ندير لكم هذا الفيديو باش نطمئنكم. هذه هي vraiment خاوتي، ربي يحفظكم ربي يحفظكم ربي يحفظكم ربي يحفظكم. هذه هي خاوتي. La chaîne تاعنا راهي في صعود خاوتي. كنا حنايا الناس اللي كانوا يتبعوا فيا مش من بكري، من اللي بديت نخدم في les podcasts. بودكاست هذو كنت zéro abonné، بشوية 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 لحقناها ل 600 abonnés، ومن بعد بشوية بشوية خاوتي رانا اكثر من 875 abonnés، ما بقناش 1000 خاوتي. زيدوا بارطاجوا، زيدوا الناس اللي ما دارتليش، الناس اللي ما تعرفنيش ولا اللي ما داروليش abonner، ديروا لنا abonner في هذا la vidéo. في هذا la vidéo خلونا نلحقوا la chaîne تاعنا 1000 متابع، نكونوا ايد في ايد، نكونوا ايد وحده خاوتي، نكونوا ايد وحده خاوتي، ايد وحده خاوتي. زيد مش كاين ايد وحده مع بعضنا. هذه هي خاوتي. حبست ندير la vidéo باش نشكر خاوتي وحبابي اللي كانوا يتبعوا فيا toujours. هذه هي السبب علاه ما كنتش نهبط les vidéos sur YouTube. ان شاء الله بربي راح نكونوا كل 2 jours نهبطوا des vidéos، que ce soit réaction، que ce soit des podcasts، باش الناس كامل تكون فرحانة. كاينه حاجة خاوتي، جماعة ولا خاوتي، انا ديما نقول لكم خاوتي من جماعة خاوتي اللي يحبوني لهم réaction على كاش حاجة، كاش شي فيديو، line تاع la page فيسبوك تاعي، اللي حاب ندير réaction يبعث لي الفيديو اللي حاب ندير ليه réaction، ونشوفو هنايا وناناليزيه وندير لكم عليه réaction. وجماعة les podcasts ما تقلقوش خاوتي، ما تقلقوش، ان شاء الله بربي ثاني نكونوا نتوما حنايا نكونوا في حسن الظن تاعكم. كما تفاهمنا كنا نكونوا 2 jours، chaque 2 jours des podcasts، chaque 2 jours réaction، باش تكون كامل الناس زاهيه فرحانة. وهذه هي خاوتي. ما تنساوش تابوني في la chaîne يوتيوب. كان هذا هو la vidéo خاوتي. j'espère que تكونوا فهمتوا علاه كنت absent في هاد 2 semaines. هذه هي خاوتي. j'espère تعجبكم هاد la vidéo صغيرة. المهم خاوتي ما تنساوش ديرونا abonner في la chaîne يوتيوب، ديرونا j'aime في هاد la vidéo، خلونا نوصلوا chaîne تاعنا 1000 متابع. سلام، peace.